مرحبا شباب. اليوم راح نسوي unboxing لجهاز محمول اسمه Game & Watch The Legend of Zelda. هو عبارة عن جهاز Game & Watch ولكن بشاشة ملونة، ومنزل عليها عدة إصدارات أو ألعاب من سلسلة The Legend of Zelda المشهورة، والجهاز معمول بنفس الثيم. طبعا الجهاز هذا عملته نينتندو بمناسبة مرور 35 سنة على إطلاق السلسلة بجزئها الأول على كمبيوتر العائلة. هلأ ثواني إن شاء الله راح نعمل أنبوكسينج. راح أجيب الموس تبعي المفضل تبع الأنبوكسينج، وإذا كانت هذه أول مرة إلكم على القناة لا تنسوا تعملوا سبسكرايب. ثواني وراح نبلش. اوكي، هلا جبت الموس. قبل ما نبدأ صحيح نلقي نظرة على الغلاف الخارجي البلاستيكي زي ما انتم شايفين، مكتوب عليه Game & Watch The Legend of Zelda. طبعا بالمناسبة Game & Watch هو اسم أول جهاز محمول من إنتاج شركة نينتندو. صدر تقريبا في عام 1980 وتوقف إصداره في 91، لكن كان يجي بشاشة سوداء غير ملونة على عكس هذا الإصدار الخاص الملون. زي ما احنا شايفين الكفر الخارجي بلاستيك شفاف مطبوع عليه الشاشة ملونة طبعا، وفي هنا بيت آرت زي ما انتم شايفين جميل جدا على البلاستيك. من الجهة الخلفية موجود طبعا ما بداخل هذا الجهاز، عبارة عن لعبة Legend of Zelda الجزء الأول. طبعا كان أول إصدار لها على كمبيوتر العائلة. نفس الشيء زيلدا الجزء الثاني Adventure of Link، واللعبة الثالثة اللي هي The Legend of Zelda Link's Awakening اللي صدرت على جهاز الجيم بوي. واللعبة الرابعة عندنا لعبة فيرمين ولكن بإصدار لينك فيرجن. فيرمين طبعا لعبة جيم اند واتش، كانت أعتقد عبارة عن شخص معه مطارق وبيضرب أو بيلاحق خلدان بتطلع من الأرض. في عندنا طبعا بلاي تايم كلوك اللي هي ساعة تفاعلية. طبعا من الاسم واضح انها جيم اند واتش، فمتوقعين احنا يكون في عندنا لعبة وساعة في نفس الوقت. الساعة جاية على ثيم Legend of Zelda الجزء الأول، وعندنا التايمر جاي على ثيم Adventure of Link الجزء الثاني. طبعا فكرة جيم اند واتش يا جماعة فكرة عصرية وثورية كانت في وقتها. كانت عبارة عن جهاز محمول صغير زي ما حكينا، شاشة سوداء غير ملونة، وكانت تحتوي على اللعبة هذه بسيطة جدا. الهدف منها تحقيق أعلى سكور، وكانت تيجي بمستويين للصعوبة A و B. أوكي نتابع نشوف هذا الجزء. ما في شيء مميز، بس أعتقد هذا اللون المتوقعين أن نشوفه جوا الجهاز. وهنا مكتوب ZL35 نينتندو، أعتقد هذا رقم الإصدار أو الفيرجن. ZL أعتقد اختصار زيلدا أو Legend of Zelda، و35 اللي هي 35 سنة. وهنا في عنا شوية بيت آرت برضو جميل زي ما انتم شايفين. ما في شيء مميز على هذه الناحية. أوكي نجيب الموس ونبلش نفتح.
اوكي، زي ما انتم شايفين هذا الكفر وعليه البيت ارت. هذه طبعا لعبة فيرمن، واضحة هنا معمولة بستايل أبيض وأسود، ستايل الجيم أند واتش القديم. أوكي كمل. أوكي special thanks to you. أوكي thank you very much. نسحب الجهاز. هنا واضح أن شعار التراي فورس على الغلاف الأسود الجميل هذا. اليوزر جايد، how to start, warning, health and safety information. اوكي مطبوع الأبيض والأسود، ما في شيء مميز إلى الآن. أوكي إرشادات بلغات مختلفة. تمام. أوكي أوكي هذا هو الجهاز. نفتح الجهاز. هنا مرسوم. هاي ممكن تصير ستاند للجهاز نفسه بطريقة اللابو النينتندو لابو. مش عارف نينتندو من وين بتجيب الأسماء هاي. بتذكر نينتندو لابو على السويتش، وفي أميبو كان على جهاز الوي. ما بعرف صراحة نينتندو من وين بتجيب الاختراعات والأسماء هاي. أوكي بطريقة ما تشوف الرسمة 1 2 3. أوكي هذه 1 2 و 3. واو amazing stand. تمام صراحة رائع صراحة، يعني ما في شيء بيهدر أو بيرمى، كل شيء بتستفيد منه. حتى الكفر ممكن يصير كيس أو الكيس يصير ستاند أنيق بالشكل هذا. هذا الجهاز نفسه. أوكي نفتح. جميل صراحة. الأزرار ملمسها طري، تشبه إلى حد ما نفس الشعور اللي فاكر فيكم يد التحكم تبعت جهاز أو كمبيوتر العائلة الفاميكوم، تقريبا نفس الشعور، نفس ملمس الأزرار بالضبط. أوكي السطح صراحة مصقول بعناية، الفينيشينج رائع صراحة وذو جودة عالية. الشاشة لا بأس يعني. تمام. السماعة أو السبيكر هذا، وهنا الشاحن، زر الباور، وشعار التراي فورس مرة أخرى. تمام.
نشغل الجهاز. نايس، الصوت لا بأس فيه. اوكي، press time button. اوكي، هذه الألعاب English Japanese، رائع صراحة. الإصدارين موجودين، الإنجليزي والياباني. نفس الشيء الجزء الثاني. أوه، الجزء هذا هذا لينكس أويكنينج اللي هو الإصدار الجيم بوي أبيض وأسود. أنا طبعا الجزء هذا لعبته بس بالجزء الإصدار الملون اللي هو كان Legend of Zelda Awakening Link's Awakening DX. لعبت الإصدار تبع اللي هو الجيم بوي كلر على النينتندو 3DS، وشريت الريميك الجديد على السويتش بس لسه ما لعبناه صراحة. كان نفسي زي ما توقعت للأسف أبيض وأسود اللي هو إصدار الجيم بوي الأصلي الأوريجينال، لكن برضو ما زالت لعبة جميلة. ذكريات جميلة. الصوت جيد صراحة لا بأس فيه. أوكي، هنا بتتحكم في الصوت، ممكن الصوت يعلى أوضح وأفضل. جميل الصوت، ما في صدى زي المشكلة اللي كنا نواجهها في النيو نينتندو 2DS. كان صراحة الصوت يطلع من الجهاز من الجنب وكان فيه، لكن الصوت هنا رائع. اوكي، هاي الساعة التفاعلية. وهذه أعزائي الفيرمن جيم اند واتش فيرمن. شوف المستوى السهل، طبعا زي ما حكيت لكم مستوى سهل وصعب أو A و B. شوف المستوى السهل، ممكن تتحكم يمين يسار بال A B أو بالأسهم ما عندك مشكلة. إذا كنت أيمن أو أيسر ممكن تلعب اللعبة بطريقتين. جميل جدا صراحة. ممكن تتحكم بالإضاءة، وهذا زر الريست. يس، لفتة جميلة إنه الجهاز مشحون صراحة. أنا دائما أحب أشحن الأجهزة في أول استخدام لها، لكن لا بأس مشحون تقريبا نسبة لا بأس فيها. بالنسبة هنا لاحظنا شيء جميل، إنه مع الإضاءة بشعلة تراي فورس بيضوي منظر جميل. أكيد حيكون في حال إذا كنت تلعب في العتمة راح تعطيك إضاءة شكل الشعار التراي فورس. لفتة حلوة صراحة، نايس تاتش. اللي بيحب يعرف بالنسبة للأبعاد، مهتم للأبعاد، أنا راح أحط جنبه جهاز النيو 2DS تبعي من وجه المقارنة لحتى نشوف الحجم. اللي بيحب يقارن أوكي ممكن أحطه فوقه. شايفين؟ رائع. حجم ممكن يجي في الجيب، حتى في الجيب الأمامي كمان ما عندك مشكلة.
أوكي، أعتقد الآن ممكن نسكره. بهيك أعزائي وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، على أمل نشوفكم إن شاء الله بفيديو قريب إن شاء الله.